بهالحلقة راح اسوي حركة جديدة، راح امشي على الالعاب اللي نزلت حق ريمان، مو على السنين، لان احس انه ينفع اكثر حق العاب ريمان. احسن من ان امشي على السنين. بس هم كانوا يبون يسوون اللعبة حق سوبر نينتندو، بس قرروا انهم يسوونها على جهاز يشغل سي دي، لانهم كانوا يبون يقوون الجرافيكس. ونزلت على البلاي ستيشن 1 واتاري جاكور. اتاري جاكور. بس لا حد يضحك، جهاز ينباع 250,000 شيء ما يضحك. ريمان كانت لعبة حلوة، الجرافيكس حلو حيل، وتصميم المراحل روعة، بس في وايد ناس اختلفوا على الصعوبة. في اللي يحب الصعوبة، في اللي قالوا ان الصعوبة زايدة عن حدها، وانا اشوف ان الصعوبة كانت زايدة عن حدها. بالبداية اوكي، بس بعدين تصير صعبة حيل. في العاب صعبة بهالايام مثل سوبر ميت بوي، بس هذه اول ما تخسر تعيد على طول من مكان قريب مو مكان بعيد. بس اللعبة نجحت، كانت اكثر لعبة بلاي ستيشن 1 انباعت ببريطانيا، اكثر من جراند توريزمو وتوم رايدر 2. شيء حلو حيل انك تشوف لعبة 2 دي تنباع عدل بايام بلاي ستيشن 1، لان اغلب الناس وقتها كانوا يبون 3 دي، لان كان شيء جديد. الناس يحبون يشوفون الشيء الجديد وايد، بس الشيء يبين لك انه في امل. في امل بالناس انهم يركزون على اللعب مو على الجرافكس وبس. في شيء باغلب العاب ريمان، هم يسوون ريميكات وايد، يسوون ريليسز وايد. حق ريمان الاول كان في ريمان فور ايفر، ريمان كولكتر، ريمان جولد، ريمان مال جيم بوي كلر، وريمان ادفانس، واحسن واحد فيهم كان ريمان ادفانس. ريمان 2 كان المفروض تكون 2 دي، وشغلوا عليها على انها 2 دي، سووا لها مراحل 2 دي، بس بعدين حولوا المراحل حق 3 دي. اللعبه نزلت على نينتندو 64 وبي سي، بعدين على دريم كاست، بعدين على بلاي ستيشن 1، بعدين على بلاي ستيشن 2، بعدين على جيم بوي كلر، بعدين على دي اس، بعدين على ايفون، بعدين على 3 دي اس. مال البلاي ستيشن 2 ضاف مراحل جديده وبوسس جدد. مالوت الدي اس و3 دي اس كانوا من اخيس الري ريليسز، يعني صدق ري ريليس بمعنى الكلمه، اخذ اللعبه وقطها. ريمان رش وريمان ام، او يسمونه ريمان ارينا. تغيير الاسم كان عشان ام معناها ريتد ام، يعني ريتد مشهور. خلوه ريمان ارينا لان اللعبه اصلا ما كانت ريتد ام، كانوا قاصدين مالتي بلاير، واحده لعبه ركض والثانيه لعبه باتي، كان فيها شويه فايتنج وشويه ركض. ريمان رش اللي هي سباق الركض كانت لعبه فاشله، ما تسوي شيء غير انك تمشي وبس. 3 2 1 بعدين ركض بطيء. وريمان ام او ارينا كانت فيها وايد اشياء غبيه، ما راح تستانس منها الا اذا كنت ياهل وقاعد تلعب مع ربعك. بالنسبه لي ريمان 3 كانت احسن من ريمان 2، وانا خلصتها بيومين. في ناس يقولون ان اللعبه حطت اشياء ما لها معنى، في ناس يقولون ان هذه الاشياء هي اللي حلت اللعبه، وانا منهم. كان في فيرجن حق اللعبه على الجيم بوي ادفانس وعلى انجيج، كان 2 دي وكانت اللعبه حلوه. ب 2012 نزلت ريمان 3 اتش دي على بلاي ستيشن نتورك واكس بوكس لايف. ريمان هودلومز ريفنج على جيم بوي ادفانس، هاي الجزء الثاني حق ريمان 3 اللي هو مال جيم بوي ادفانس. بعدين قامت تنزل العاب ريفنج رابت. اول لعبه كان اسمها ريمان ريفنج رابت. ليش اسم ريمان موجود بالبدايه؟ عشان يضمنون فلوس، لان صدق صار شيء خطر انك تنزل لعبه بدون شيء يضمن لك شويه فلوس. وبسوفت تكلموا عن هالشيء، قالوا انهم ما يبون يسوون لعبه اذا ما يصير يسوي لها اجزاء ثانيه، وناس وايد عصبوا. وبسوفت هذول يبون فلوس، اكيد يبون فلوس. اذا لعبه مثل ستيفن دوجز ما انباعت عدل اكيد يبون يضمنون لهم شويه فلوس، وهذه غلطتنا احنا نقول ان نبي العاب جديده، بس بالصدق احنا نبي 10 اجزاء من اساس كريد و10 اجزاء من كول اوف ديوتي. والحين في وايد ناس قاعد يكلمون دايس يقولوا لهم نبي باتل فيلد كل سنه، ليش نخرب العابنا بنفسنا؟ بعدين قامت تطلع العاب ريفن رابتس بدون اسم ريمان، يعني اسسوا نفسهم صح بعدين صاروا بروح. بالبداية كانوا بس 5 اشخاص يشتغلون على اللعبة، بعدين زادوهم. تصميم مراحل حلو والموسيقى حلوة حيل، وفيها 4 لاعبين، والصعوبة موزونة عدل. ولما تصير اللعبة صعبة اول ما تخسر تعيد من مكان قريب، وفيها وايد اشياء تجمعهم. وكانت اللعبة تعتمد على السرعة. بكل بساطة هذه لعبة تاريخية واعتقد انها تعجب الكل.
ريمان جنجل رن على الايفون. هني صدق عرفوا شلون يحطون لعبه ريمان على الايفون. في العاب ثانيه يحاولون يحسسونك انك قاعد تلعب لعبه على كونسول او بي سي، بس ريمان جنجل رن كانت غير. يخلونك تحس انها لعبه ريمان لانها نفس حركته، بس كانت اللعبه رنر، لان يدرون ان الرنرز يمشون على الايفون، وهذه طريقه حلوه حق الايفون. ريمان ليجندز هذه اللعبة صار لها سالفة قبل لا تنزل، كان المفروض انها تكون حصرية حق الويو، بعدين قالوا انها بتنزل على باقي اجهزة واخروها حتى على الويو، وهني في وايد ناس عصبوا، حتى الفريق اللي كانوا يشتغلون على لعبة ريمان زعلوا، وهذه حركة غثيثة من اوبيسوفت، ليش تأخرها على الويو اذا كانت جاهزة؟ نزلها على الويو وبعدين نزلها على باقي اجهزة. لو كانت اللعبة حصرية كان الحين انا عندي ويو، بس انا الحين شريت اللعبة على البي سي ولما الحين ما لعبتها لاني ناطر واحد العبها معاه، والحين بتنزل ريمان فيستا رن على الايفون، راح تكون نفس جنجل رن وانا متحمس لها. انا ما خلصت جنجل رن، بس مو عشان اللعبه فيها شيء غلط، عشان انا ما العب بالتليفون وايد. انا ما العب بالتليفون وايد لاني اشوف بيرسونا 4 جولدن لعبه جهاز محمول، بس انجري بيردز لعبه حمام. I love my Angry Bird vacuum. It's so cool and awesome. And this is our Angry Bird trash can. البورد سبام ها؟ ما نبي ولا تنسون اللايك والسبسكرايب.